السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم غادي نشارك معكم وصفه تاع البيتزا، راني ديتها مع عند الشيف اختي بكري كانت خدامه في restaurant، والله يبارك كانت وحده مشهورة في restaurant حتى اللي تزوجت هي وحبست. المهم la pâte تاعها هذه الله يبارك ناجحة 100%. راني عطيتكم واحد السر تاع البيتزا ما كاش يعطيها لك، هذه ديتها من عند كبار. المهم la pâte نسحق فيها كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، خلطين السوائل، منها زيدي زوج حبات بيض، ديري الملح، في زوج حبات بيض la pâte تجي فيها قبصه تاع فرينه وخميره تاع خبز وزوج فرفاره. ايوا بديت تعجني شو الخلطين السوائل مع بعض، ومن بعد زوج حبات تاع بيض، اش ديري ضربه ولا مغرف خميره، كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، زوج حبات بيض، الملح، فرينه وزوج فرفاره، ولميها بالماء ما دافي باينة، وبديت خلطي كاع، خلطي خلطي. ومن بعد كاع في الاخير دوك نوريكم واش تزيدو في الاخير، وما تخليهاش جارية بزاف وما تخليهاش ناشفة بزاف، مليحة متماسكة كيما نقولوا حنايا. وعندي هنا viande hachée درت فيها الثوم وحبه كحلة والملح، قليتها في الزيت شوية تاع دهان. و la sauce نقول لكم la sauce شي يجي فيها. la sauce عندي زوج حبات تاع طوماط ولا ثلاثة على حسب انت شكي باغية، كي باغية قابصه تاع فرينه تجيبي ثلاث حبات طوماطيس، تجي شحال من حبه، وتجي فيها مغرف طوماطيس مصبره، وفيها الملح، الثوم، حبه كحلة، الرند، وهذا ما كان شوية تاع سكر باش الطوماطيس ما تجيش حامضه. عندي هنا la pâte صايرها واجدة في الاخر كاع درت شوية تاع زيت زيتون وخليتها تطلع، و la sauce نقصي عليها خليها في غردها طيب، ديريها شوية تاع ماء باش ما تجيش حامضه بزاف، ما تكثريش الماء في la sauce. والكفته عندي هنا واجدة، la sauce راها واجدة، و la pâte تاعي تاع البيتزا راها تاني راها خليتها تطلع، وهنا صايرها وجدت لي طلعت واحد شوية، ودوك نبدا هنا façonner فيها في الطابله، ومن فوق ديري شوية تاع زيت زيتون. شيرات هذه la pâte الله يبارك تاع المحلات تاع les chefs كبار، ديتها من عندها عند الشيف اختي ديتها، وهي علمها لها واحد الله يبارك من Alger، وهذا من Alger كاين اكبر شيف. ها باينة الله يبارك راه finition في يديها، باينة باللي محترفه. هنا la sauce بديت هكاك تساوي فيها بالمغرف ولا ب la louche. La sauce الشيرات ديرها غير شوية تاع ماء وخليها تترقد غير في خاطرها، وديريها شوية تاع سكر ما تخليوهاش حامضه بزاف. وعندي هنايا ال thon، تبغوا ال thon تاع زيت ولا thon la sauce tomate. وعندي هنايا الزيتون، عندي نوعين noir، وعندي هنايا الابيض، وعندي fromage râpé، fromage النوعية اللي كي باغيتها، وعندي الفرماج النوعية اللي تبغيها انت، fromage rouge ولا fromage cheddar ولا فرماج اي نوعية تبغيها، تبغي حتى موتزاريلا تبغي ديريها في البيتزا تاعك. هنا ها هي الله يبارك شيرات la pâte، هنايا البيتزا طيبتها من الفوق ومن التحت، واللي عندك ماذا بك وعندك الكوشة تاع برا تجي الله يبارك تحفة، تجي كيما تاع برا. هنا الاولى درتها بيتزا هذه درتها بال thon، والبيتزا الاخرى درتها ب viande hachée، والبيتزا الاخرى درتها تاني هاك بفرماج. كل زعما بيتزا درتها نوع، درتها بثلاث اذواق. الاولى الله جات تحفة. والفرماج شيرات دوك نقول لكم كي طيبي البيتزا من تحت صايرها انت راكي عليها من الفوق ومن تحت، شاهي عسيها الشيرات ورقيها، ماشي ترقيها حتى رقه شوية. شاهي الشيرات الفرماج هي مادامها شوية شغل خاصها شوية تاع طياب، جبديها ديري لها fromage râpé وعاودي رديها طيب نيشان، تجي من الفوق طايبه ومن تحت. وعسوها الشيرات اللي تجيكم محروقة، خاش هذه حنا رانا مرقينها كاع شكون اللي قعدنا عاسينها، جات الشيرات جات روعه اقسم بالله على هاد la pâte تاع المحلات. ها هي الشيرات السر تاعها كي ترفدي la pâte تلقيها طايحة، هذاك هو السر تاع la pâte تاع البيتزا. شيرات تسوج abonner و j'aime الله يبارك.